فقال الله تبارك وتعالى: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. صدق الله العظيم. سورة الناس تفصيل مختصر لسورة الناس باللغة العربية. سورة الناس هي سورة آخر في القرآن الكريم، وسورة الناس مع سورة الفلق المعوذتين. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأهما للحفظ من كل شر، وخاصة قبل النوم بعد صلواته. تفصيل الآيات مختصر: قل أعوذ برب الناس. قل يا محمد: الذي ألتجئ وأستجير برب الناس ومخالفهم ومدبر أمورهم، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، هو المعبود وحده لا شريك له، إلهي من شر الوسواس الخناس. أستعيذ بالله من شر الوسواس الذي يوسوس في قلوب الناس، فإذا ذكر الله خنس وتراجع، الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يلقي أفكار السيئة وخواطر، الذي يلقي الأفكار السيئة وخواطر الفاسدة في قلوب الناس من الجنة والناس، أي من الجنة والناس. إن الوسوسة قد تكون من شياطين الجن، وقد تكون من شياطين الإنس. فضيلة السورة: سورة الناس مع سورة الفلق معوذتين، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأهما من كل حفظ وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأهما للحفظ من كل شر، وخاصة قبل النوم بعد صلوات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.